خرج الصلقلقي ياسر الخسيس طالبا من عوام الشيعة الشرك بالله تبارك وتعالى، طالبا منهم أن يكثروا من منادات يا علي. يظل الشيعي يقول يا علي يا علي يا علي، وضرب مثل كفري يقول بما أنه لا فرق بين الصلاة والصيام فلا فرق بين قول يا الله وقول يا علي، أو لفظ يا الله ولفظ يا علي، لأن علي إله عندهم، علي رضي الله عنه إله عند هذا الصلقلقي. يعني هذا حفيد عبد الله بن سبأ اليهودي، وهذا هو عين الكفر وعين الشرك بالله تبارك وتعالى. لا فرق بين الله وبين علي في دين الصلقلقي ياسر الخسيس. فأكو تركيز نحو أنه نادوا يا علي، يعني نادوا يا علي دائما، نادوا يا علي دائما. منادات يا علي تعني يا محمد، تعني يا الله، لا شك ولا ريب. يعني شوف كما قلت ماكو هنالك حرب، ماكو منافاة. أصلا لا يصح هذا السؤال أنه أيهما أفضل، أن تقول يا الله أو تقول يا علي أو يا محمد. هو ماكو أفضلية، ماكو أفضلية. هذا مثل الذي يقول أيهما أفضل، الصلاة أم الصوم. ماكو أفضلية. هذا الصلقلقي يقصد أن الصلاة والصيام عبادة، أيضا قول يا علي عبادة عياذا بالله. قال تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. فعلي رضي الله عنه لا يملك مثقال ذرة، جعلته صاحب ولاية كونية، يعلم الغيب، يتحكم في جميع ذرات الكون، بيده ملكوت السماوات والأرض، وهو الذي يحاسبنا يوم القيامة. عمائم مزيفة.